باتة في l'hôpital، ماشي في ال cinq étoiles. قصدينك يا بروكسل، تيتي زبينة يحلمو، تما ندير بامبينو يطلع مروكينو. البران عندي باري كي كازا كي باري، لا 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 لا، ما شافو الداجي. قريتونا انا، قريتونا تياسك. داكشي اللي قلنا عليه البارح ريقلتو كلشي، حطيتو كاع les posts من هنا ديال هاد الشهر كاملين، كاملين schedule، كاملين محطوطين، كاملين في ال planner ديال هاد الشهر كاملين. ويلا بدينا كنحطو. شوف قلت لكم ضربوا البارح، قلت لكم ديروا ديال الشهر كامل. وهكا حاولوا انكم دابا اليوم تحطوا les posts ديال، ما كرهتش تحطوا لي هاد الشهر كامل. ديال الشهر كامل. واه بغيت عاود. ولا لا درت انا poste ما هذا صاحبي ديما مشكل هاد القضية هادي. واش دابا كلشي مشى داكشي اللي كنقول لكم ديروا كتنساو. شنو انا؟ لا ماشي ما درتش واحد، ما درتش سيمان 30 وحده. شوف هنا، شوف هنا، اسمع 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 مزيان. غادي نقلب هادي 6 دقائق غتساليو ديال الشهر كامل. دابا في هاد اللحظة هادي غتساليو ديال الشهر كامل. اللي ما سالاهاش عندي معاه حساب هاد الليلة. صافي هاد الدراري، 3 2 1. واي تدريب ضروري ما خص يكون فيه punition. علاش؟ لان العقوبة هي اللي كتخليك باش كدير الغلط كتعلم انه ما خصكش تعاود داك الغلط، وباش غادي تعاود تفكر راسك باش ما تعاودش دير الغلط كيخص العقوبة. حتى لهنا ما كناش كنحاولوا اننا نعطيوهم عقوبات كثار. علاش؟ لان كنبغيهم يمشيو يديروا داكشي منهم راسهم، ولكن بحكم ان كثروا الاغلاط الدراري ولاو كيكثروا يعني كيزقلوها بزاف، هنا كان خاص ضروري نلجؤوا les punitions. punition الاولى اللي اختارينا هو ان شي واحد الا ما دار شي حاجة اللي انا قلتها ليه ولا قالها ليه السيمو، اللي ما سالاهمش في هادي، اللي ما سالاهمش راه هاد الليلة غيبقى هنا وجد ديال الشهر. هادوك كمل الشهر. نبقى نقول لكم الهضرة وبقاو نعاودوا فوق الهضرة. هادشي الا ما سديتش عليك هنايا في البيرو، هنايا تبات هنا، نجي الصباح نلقاوك هنا plan ياك plan. سد على بنادم هنا ينعس في الارض ولا ينعس في الكرسي ولا يدبر راسو. ها هي راه قربت تسالي، ها هي غادية الرملة تنقول لكم خدمة صاحبي ديال 6 دقائق ما تديروهاش في الليلة كاملة. عاود على راسك partager connexion، تسالي هاد 6 دقائق غادي نشوف ما لقيتوش راه غالبا غتباتو هنايا. باش تكوبا حتى هادشي هذا ماشي تكوباس. ان شاء الله تتبات هنا كتكوبي يا اخي. شكرا ماشي تكون الطالب. ان شاء الله اخي ايوب تا تجلس مع الدراري هنا تونسهم شوية. بان لي تا برقل غاتباتو هنا يا اخي. قربات تسالي الدراري راه مبقى لها غير واحد الدقيقة، دقيقة ونص. والله بالعاني بغى يبات هنا، بغى يفارق. هو بالعاني بغى يبات هنا. بالعاني ايوب تا هو خدام، بغى يبدا راسو كيخسر الفلوس بزاف. شوف غنقول لك حيد يديك على ال clavier، حيد يديك، sinon راك غتبات هنا وخمسة ليهم. 10 صافي 10 9 لا ما تحسبش. لا هي ما تحسبش. انا 8 ما تحسبش. انا الله يحلو. 7 6 حتى connexion الدراري غنقطع عليكم connexion. لا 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 حتى لا صاحبي، انا وحده تابلودا في عامين اصاحبي. لا صاحبي صراحة المساج مني بالرجل اسمح لي. 4 نقطع connexion. 3 2 2 ونص 1 ونص 1. هز يديك على souris، هز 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 يديك، هز يديك على souris، هز يديك، هز يديك. ما ساليتيش، شوف ما ساليتيش connexion هادو بجوج بيكم. واش ساليتي ولا ما ساليتيش؟ ما ساليتش، بقاو 3. شنو 3؟ 3 ديال الواحد. لا راك ساليتي، لا راك ساليتي، راه 31 في الشهر. ساليت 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 والله الا ساليت. اجي تشوف اش هادي 30 في الشهر. جريت انا مع هاد 3 ايام هادو. هادي 30 في الشهر. هادشي على زهر عنده ما يمكنش. ساليت والله. سالا 31 في الشهر. كاين. وغير قطعتي على جمام connexion فهمتيني قاطع عليهم connexion. قطع عليه connexion. ساليتي ياك تبات هنا. وريني شوف. 16. الخير والبركة عمي. درت 16 وحده. ما درتي 16 وحده، درتيها 6. 16. عندنا رحنا 10 في الشهر. سير 18 كار. غتبات هنا خالي مع الشباب. صباح. سي ها؟ انا ما درتش والو. كيفاش ما درتي والو؟ كتسلكك ديك اللعبة ما عنديش PC. لا ما كاينش. كتسلكك. والله ما كانش في السلكه. دابا عرفتي شنو دير دابا خالي؟ غتبات هنا كت ajouter في هذوك les stories، كت ajouter في دوك les posts. انا بديت البارح هي السيمانة. باش ما نزيدوش دابا نضيعوا الوقت، دابا صافي بان ال plan. غتبات ان شاء الله اليوم ولا شكون غادي شكون داك الدري اللي غادي يبات ما نعرفتش. ثلاثة. ثلاثة غتباتوا هنايا. توانسوا مع راسكم، راه ما تخدموا. صافي بيت هنا. غتخرج عندك من 12 لوحده ساليتي. ماشي l'entraînement. لا ما كاينش. غتريني هنا. لا كاينه غتريني هنا. شوف غتريني هنا. ما عندكش الحق تعرف. اسمعني غتريني هنا. اسمعني غتريني هنا. باش غيتم نعطيك الصور ديال الدار. شنو؟ خصنا نعطيوك الصور ديال الدار باش الضمان غادي يبات. الكاميرا هنايا. كملوا اسيدي الدروس ديالنا. شوفوا les emails ديالكم واش وصلوكم les comptes ديال تيك توك. compte راه فيه مليون الدراري، تعطات لكم مليون في تيك توك، مليون في فيسبوك. هذا راه واتساب. فين كنت؟ ايميل. داخل الواتساب كتقلب على الايميل ما لقيتيش. واش الايميل داخل تيك توك installé هم installé installé. دابا هذوك غالبا غنبقاو في تيك توك. بركي تيك توك ها هو داك confirm your business creating. الله الله اخويا ابراهيم الله، عرفتي غيباتو هنايا. ترى الويفي ما خدامش. الله يحفظك. ناري اخ هنا الويفي. الله يحفظك. صافي راسك شو؟ فيش بتي في الزنقة. شوف ال partage صاحبي التليفون ديالك. ايوا صح ما خافش عليك. انا مش معاك الزنقة، ولكن علاش ما نفيقوش بكري؟ ويلي غتفيق بكري اصلا ما نقدرش تفيق، غادي تجي خدمة كاع هاي ما غاديش تعاود تنسى شي حاجة كنقولها لك. كريتو البارح Business Manager، عارفين دابا كيفاش تكريو Business Manager. Ad account هضرنا عليه، شنو هو ad account ولاش كيصلح؟ Ad account هو محرك الاعلانات، يتحرك الاعلانات. Ad account فاش كنت كنشرح عقلتي فاش قلت لك Business Manager هي الشركة ديالك، عقلتي قلنا سميتها هوت كام وقلنا ad account. شنو هو ad account؟ هو ملي كتطلق، هو ملي كتطلق كتطلق الاشهار. تماما، هو ملي كتطلق الاشهار. حلينا ال Business Manager ديالك. دابا انا ال BM ديالكم ياك، بحال دابا انا هذا ال BM هذا هنا ديك people هي اللي شرحت لكم ذاك النهار، يعني الناس اللي راك مخدم عندك، الناس اللي م ajouté. هنا business information مثلا هي المعلومات ديال ال business ديالك. دابا هنايا ندخلوا لل ad account. دابا هنا مثلا دابا هادو هما ال ad account اللي كاينين. كاين ثلاثة د الانواع، كاين ad account personnel، كاين ad account business، كاين ad account ديال agency partner. هذا هو ال Ads Manager باش كنماناجيو الاشهار. شوف تما تلقى نتايا، انت عندك بالفرونسي ياك؟ فرونسي. غتلقى compte publicitaire ولا تلقى نشوف. المهم راه خصك ترد هادشي ب l'anglais. دابا تبات لي اخويا. ماشي مشكل، راك بايت هنا عندك الوقت. مزيان الشباب، مزيان والله الا الشباب هادشي في صالحكم. الشباب صراحة كيشوفونا حنايا بحال كنضغطوا عليهم غير بغينا نعذبوهم، وهادشي ما كاينش. على حقيقتاش حنا درنا التحدي هذا كامل باش نصنعوا منهم شخصيات مزيانين اللي غادي يشوفوا الناس انهم هما هاد الناس قدروا يتغيروا، donc اي واحد قادر يتغير، هذا هو الهدف. غير الشباب ماشي الا جديتي شي حاجة تنسى حاجة، باقيين كتكتبوا مع الصباح. مازال يتشوف. نبدا بك انت اخي زكريا، ما فقتيش مع السبعة، فقتي معطل ولا؟ ما فقتش معطل. المهم كنتي هنا مع 8. لا مع 8 كنت هنا. مزيان اخي، هذا الشيء كامل جمعوا في واحد 3 السوايع، زدتي 3 السوايع بالليل راك حكمتيها. داك الشيء. غادي اخي فرعون، مال اخي فرعون الدفتر ولا بحال هكا؟ كنرسم فيه. ماشي مشكل ترسم فيه، تهلا فيه. نهار 8 شنو zéro زعما ما درتيهمش؟ نهار 8 ما درت والو، كان الحد. مزيان، جا معلم حكمتيها، نهار الحد ما يخدم حد. وانت الشباب باش نعطيكم من هنا راه سالوا الاخر الشهر، خاص الا كنتي كتزقل خاص تبقى في واحد 80% بلاص، ولا مشيت تجبد ال calculatrice دير 30 يوم كدا طان شحال جاني من نهار، خصني نضرب 3 في الحاجة، ماشي تضربها في كاملين، فهمتي؟ كل حاجة تبقى تزقل في ديك الحاجة.